Partout dans le monde راهم 11، ما نقدرش نجيبوهم كامل على ضربه، راح يجوا زوج بزوج. Justement اليوم راهم معنا زوج من l'Orchestre National de Barbès. رحبوا معايا باحمد بن سيدهم ومهدي عسكر. انا حبيت نقول لك باللي الناس برا راهي تشوف عليك انسان مرح، drôle، صايري. نكمل واش قلتي؟ مالح؟ لا لا، ماشي سكر، ماشي مالح. Drôle. هذا السؤال ما نقدرش نجاوب بدون ما يكون يا نشكركم على l'invitation الجزائريه. Merci l'ONB، merci كمال عبدال، évidemment يعطيكم الصحه انتم مشاهدينا انكم تبعتونا.